شكون اللي يحب طاجين الحلو؟ انا نموت عليه. حنوريكم هنايا كيفاش انا نديرو، après نتوما تاني قولوا لي est-ce que كيما انا ولا لا. لا، درت كيله تاع سكر وعبرت بال même bol، درت 2 كيلات تاع ماء، يعني كيله سكر و2 كيلات ماء. خليتهم très très bien هكايا، حركتهم على نار يعني à petit feu، نار هاديه. ومن بعد واش درت هنايا؟ جيت درت مغرفه كبيرة تاع سمن. هاد العفسة لازم ديروها، genre لازم ديروا سمن. قولوا لي نتوما est-ce que c'est la même chose، طيبوه كيما انا ولا لا لا؟ ماذا بيا نحب نقرا هكايا les messages تاعكم وكامل. 2 مغارف مازهر، والمازهر هو الصح، هو اللي مد هذيك البنه والريحه. j'adore كي تولي تريح الكوزينة بالريحه تاع المازهر وطاجين الحلو et tout، vraiment نحبو بزاف. هنايا البنات la même chose، هذاك السمن بدا يدخل مع شغل بدا يطيب مع هذاك الماء والسكر، شغل يولي un sirop. رميت عود تاع قرفه هنايا. une fois غلات لي bien، يعني غلا لي هذاك الماء très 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 bien، واش درت؟ رميت العينة ديالي، العينة مشماش، من عينه مشماش. رميت l'ananas، l'ananas طيبتها شوية ومن بعد تيك نحيتها باش هكا ما شغل ما تدباليش وتولي ماشي شابه. رميت هنا الكيوي هذا مجفف، زبيب تاني يكون هكايا شوية خشن ماشي رقيق. مع الاول رقيت، سمحوا لي لساني ويتعقل. مع الاول شريت الزبيب هذاك رقيق، ومن بعد تيك heureusement كي لقيت هذا الخشن، هو اللي يجي شباب ويجي بنين في طاجين الحلو. رميت تاني هذاك les cerises جايين مجففين، لقيتهم قلت pourquoi pas، finalement ça va، جاو بنان، يعني même pour la déco جاو بزاف شابين. رميت العينة هي الاخرى، وكما قلت لكم l'ananas نحيتها. une fois يطيب لكم ويعقد لكم très très bien، تعاودوا ترجعوا l'ananas وطفيو عليه. c'est très facile، يجي بنين، يجي هايل. après نتوما قولوا لي شكون اللي طيبوا باللحم، شكون اللي لا لا. نروحوا لليوم. درت الحاجة الاولى هي البوراك، درت farce البوراك هكا باش تشد لي اليوم وغدوه. donc درت البصل البنات، درتو يتقلى بلا عقل حتى ولا caramélisé bien. ومن بعد ذيك ارميت نص صدر تاع دجاج كان مرحي، يعني رحيته البارح. ومن بعد هذيك موراها درت بصل ودرت الفلفل الكحل والملح. شوفوا، c'est très important تزيدوا يعني les épices تاع ال poulet، dommage انا ما كانوش عندي، يجي بزاف بنين. انا هاد la farce شغل تجيني سهلة مهله، كيما ديروا la viande hachée، كيما ديروا ال poulet، même la viande hachée تنحيو برك les épices تاع la viande تاع ال poulet وديروا viande hachée pardon تاع اللحم. voilà، donc une fois طاب لي très très bien، هنايا تقدروا تخلوه simple، كيما تقدروا تزيدوا له 2 حبات بيض ولا حبه بيض. انا حبيت نديرو à l'ancienne، donc زدت له 2 حبات بيض وهذا ما c'est très facile. نقسم برك la farce على زوج، اليوم ندير شوية وغدوه ان شاء الله نزيد نعمر شويه، هكا تجيني سهلة وما نعيش بزاف. et pour le plat تاع اليوم درت المتوم. بصح وشنو درت؟ المتوم تاع الدجاج، جا بزاف بنين، خفيف ظريف، ويا ربي في 20 minutes طيبته. درت شوية زيت، شوية زبدة كيما راكم تشوفوا، خليتهم يذوبوا غير بالعقل. ومن بعد تيك واش درت؟ رميت نص حبه بصله، ونص حبه بصله تاني درت لها 3 فصوص تاع توم. الحاجة اللي لازم نقولها لكم هي الكمون والفلفل الكحل، لازم ديروهم مع الملح، وديروا غير شوية parce que المتوم ما يسحقش بزاف الملح. ومن بعد موراها une fois تكراميليزا هذاك البصل، مرقت ورميت الجلبانه، مرقت الحميصه، مرق رميت الحميصه. المهم كي راكم فهمتوني. ومن بعد موراها les boulettes واش درت لهم البنات؟ درت نص حبه بصله، درت الدجاج ودرت الكمون، شوية شوية فلفل كحل وشوية ملح، ودرت لهم درتهم plutôt des boulettes، وبديت نرمي فيهم في المرقه ديالي، خليته يطيب à petit feu، وجا بزاف بنين قلت لكم، وخفيف وهائل. La robe هادية عندها دوكا un moment ملي راهي عندي، بزاف شابه، صافي شحال ملي كومونديتها. même هنا جاية vraiment شابه، فيها واحد les perles ب la broderie وكامل، وهنا تتربط، تتزير bien. انا برك مانيش مزيرتها، وتجي هكايا. شوية large بزاف شابه. هذه تقدري تلبسيها في n'importe quelle occasion. من عند شاني اسمها سينيوريتا، voilà، مالفا نكوموندي من عندها. J'ai l'habitude نتعامل معاها، تبعث لي les robes تاعها بزاف شابين، وكيما تشوفوهم في les photos كيما هما بالذات. دوك نوريها لكم. درت rouge à lèvres، لقيت ال rouge à lèvres violet كنت جبتو معايا في trousse، هدايا درتو وميلونجيتو شوية هكايا concealer، جا بزاف شباب vraiment. حبيت جا سوا سوا مع la robe. خليكم le compte ديالها لهنايا البنات، واسمها سينيوريتا. هادي c'est une robe لي بالطبع تقدري même تديها معاك في trousse، تلبسيها هكا قدام ناس دارك. Vraiment انا j'ai adoré. Alors la couleur وهاد جاية بزاف شابه هنايا، شوفوا الحزام ديالها يتربط للور، بزاف حبيتها وماشي مقلصه، même la broderie تاعها، العقاش اللي فيها، vraiment حبيتها. هنا تاني جاي style carré le col تاعها، vraiment j'ai adoré la couleur، même la finition باردة، حبيت القماش بارد، je veux dire la finition magnifique. وشوفوا لي la broderie تاعها تاني، elle est top وماشي مطلصه، voilà. والحزام هو اللي زاد ال charme parce que يتربط للور، تقدروا ديروا un nœud يجي magnifique. Sinon ال rouge à lèvres غادي بلا يلحقوني des questions عليه، راني دايرة هذا عنده شحال من اللي راهو عندي، je crois pas que تلقاوه، على بها مانيش حنمد لكم la référence parce que ما تلقاوهش. عندي شحال من اللي خبيتو في trousse تاعي، كاين بزاف les couleurs اللي جبتهم في trousse تاعي، شغل جايين flashés، قلت نلقاهم. و c'est vrai جا الوقت وين صح كي نلبس هكا une robe نحب نديرها mélange ولا. Sinon قولوا لي البنات وشنو هي la série اللي راكم تتبعوها؟ ماذا بيا يقولوا. قلت لكم les peaux grasses، normal انا نوضت لكم les boutons au début parce que علاش généralement la peau grasse ما تجي راح توالم، ما تجي plutôt راح توالف un produit بالسيف. Donc عندكم très très bien بلي la peau تاعكم شوية سامطه، donc ما تتقلقوش كي تشوفي ناط لك حبه ولا زوج، ماشي معناتها la savonnette ماشي مليحه، c'est juste que la peau généralement كي تكون grasse تخرج كامل تخرج شتو l'excès de sébum مع les impuretés حاجة اللي يكونوا في la peau et tout. Donc هادو كامل la peau grasse تخرجهم لك، وكي تخرجهم لك معناتها la savonnette راهي تنقي لك وجهك. Donc ما تتقلقيش اللي عندهم بشره هادية دهنيه، واللي عندهم بشره جافة كيما انا راح توالمكم بزاف بزاف. En plus قلت لكم تمد l'éclat. Sinon البنات دوكا لبست les talons parce que كنت قصيره، كملت la robe تاعي، حبيتها عجبتني، ودوكا نمونطي برك un manteau ونخرج. لازم نخرج parce que راح عليا الحال، وحبيت ندير لكم هاد les stories، ما حبيتش نخلي story فارغين. صحة صحوركم. بالسلامة، نتلاقاو في الفيديو الماجي إن شاء الله. سلام.